صباح الخير والعافية عليكم حبايب قلبي الغالين، أتمنى لكم التوفيق والصحة والسلامة يا أغلى ناس. وأنا ظالم يصبح عليكم. صباح الخير. طبعا احنا صاحيين من وقت، بس الانترنت شوية راح وجه، راح وتعب ومعاملات وروحه زي ما بدينا لك، بس يلا صورنا. صباحكم جميل. يا ناس بالله العظيم القرآن، يعني الواحد يسمع القرآن راحة نفسية بالله العظيم، بالأخص يعني الصبح يعني وانت توك صاحي من النوم، تفتح يومك بالقرآن، طمأنينة. بيت نظراني حبيبي، شلونكم حبايب قلبي الغالي؟ هذا ابو نامس غالي الاحمد جيبه، واحد هنا ما يقرا صور، خاف يضوج من الكاميرا. يابا طلع هذا، طلع رباني هذا اللون، ماشي والله من الولادة، من الولادة طلع اشقر. امي متوحمه على بوتين. انا بوتين، احنا بالعراق عندنا بوتين، ترى شنو؟ ادري شنو؟ shoes. لا حاشا، هو هذا طلع روسيا، طلع هو يقصد هذا. لا تبع روسيا. احبك موت يا الناسي، وهذاك انت جارح قلبي واحساسي. هذاني احبك موت يا الناسي، وهذاك انت جارح قلبي واحساسي. ولو هو اللي يحب كل عمره ما ينسى ولا ناسيك، ارسم صورتك بالعين حتى من الغفا احلم. تحسش بيك طلع لك قلبي من صدري يريد يعيش بين يديك.